You don't make up for your sins in the church. You do it in the streets. You do it at home. The rest is bullshit and you know it. 100,000 سبسكرايبر وصلنا لهم. هذا رقم كبير له دلالات عظيمة. ما تقول شريف يعني ما هو يعني قناة منيرة للطبخ بتجيب 100,000 سبسكرايبر. لا لو سمحت ما تغلطش. في فرق عظيم ما بين قناة منيرة انها تجيب 100,000 سبسكرايبر وقناة شريف العبد لله تجيب 100,000 سبسكرايبر. يعني فرق كبير. ليه فرق كبير؟ نتكلم جد. يعني انا مثلا لما بدأت الحوار ده من حوالي سنتين، لما بدأت اعمل فيديوهات، قلت يا واد يا شريف، يعني انت بتتكلم في حاجات خطر. يعني انت اساسا غير الشتايم اللي هتاخدها مفيش حد هيتفرج عليه. يعني انت اخرك مثلا يعني بجد، يعني قلت اللي هو 100 سبسكرايبر مثلا، ماشي 500 ده لو اللي هو انت جمعت الناس كلها اللي في الوطن العربي اللي زيك وعملوا لك. طبعا ما كانش هاممني الكلام ده، بس شوف العدد وصل لكام. 100,000 متابع. صدقني ده له تأثير كبير في الوطن العربي من نواحي كثيرة لن نتحدث عنها حتى لا نثير الشبهات ونثير ضجة إعلامية، ولكن without any further ado نخش على المهم، نخش في الموضوع. فأنا حاول نختطف بعض الأسئلة والأسئلة مش الأسئلة، ما علينا. فاحنا هنحاول ايه يعني ناخد من نص وانت وحظك بقى، جت ما جاتش انت حر. نبدأ ب ليلى سامي بتقول انت ليه دايما بتنتقد الاسلام والمسلمين بس؟ هو يعني العالم كله ما فيهوش غير المسلمين؟ ما في اديان كتيره تانية. مش هو انت ملحد وبتنتقد الاديان؟ يبقى تتكلم عن كله بقى، مش تسيب كل الاديان اللي في العالم وتمسك في ديانه واحده. ثانيه واحده. وانا اولا لو تشوفي اغلب فيديوهاتي بنتقد فيها المسيحيه وبنتقد فيها اليهوديه، ودايما بقول ان كل الاديان زي بعض، كل الاديان فيها 4200 ديانه على الاقل في العالم، كلها غلط لان كلها صناعه بشريه. ليه بركز على الدين الاسلامي؟ لان انا مولود مسلم. انا كنت حافظ القران كله في يوم، متربي تربيه دينيه اسلاميه يعني فيش بعدها. ولما بدأت أمر بمرحلة القراية، التعمق في الدين وفي تاريخ الإسلام، بدأت أعرف عن الدين حاجات يعني لا يعلمها كثير من الشيوخ والكلام دوت. لو أنا تعمقت في الدين الإسلامي بصورة دراسية بحتة، فهروح أنتقد الزرادشتية، هروح أنتقد الناس اللي بتعبد البقر، هنتقدها ماشي لما تيجي ظروفها، إنما النقد لازم يكون نابع من خبرتك أنت فيه. ثانياً لو تشوفي هتلاقي، يعني نتكلم بالعدل، يعني اللي هو للأسف الشديد ده مصدر من مصادر القلق في العالم. التطرف في الدين الإسلامي، التطرف في يعني عشان ما تزعليش في الناس اللي بتفكر في الدين الإسلامي بالطريقة اللي 99% في الناس دلوقتي بتفكر فيها. فأنت هتروح تنتقد الديانة البوذية مثلا، هتقولي لي بقى البوذيين بيقتلوا المسلمين ولا الكلام ده؟ لا، دي ملهاش علاقة بالديانة البوذية نفسها، ماشي. الديانه البوذيه نفسها ما بتضرش، مع عمرك ما تشوفي واحد بوذي بيروح يفجر نفسه. دايما 99% من الحالات هتلاقيه مسلم. اذا في عيب في التفكير الاسلامي، في عيب في المعتقد الاسلامي. يعني مثلا نفترض ان في واحد مسيحي عمل فيديوهات زي مثلا وقعد ينتقد في الاسلام، انت هتطلعي تقولي له ايه؟ طب ما تخليك في المسيحيه، ما انت مولود على المسيحيه، جاي تنتقد الاسلام. Maybe not. Maybe fuck yourself. جعفر تويج, what's your thought on Muhammad? I mean, was he delusional, like he really believes that he's a prophet, or just lying? استغفر الله العظيم يا رب. استغفر الله العظيم يا رب. احترم المقدسات. استغفر الله العظيم. سالي نادر, ازاي ما يكونش في اخره وحساب للظالم؟ ازاي الاب اللي بيعذب ولاده ولا الضابط اللي بيعذب مساجين بينجو في عيلتهم؟ ازاي الطيبين والاشرار هيموتوا وخلاص؟ تفتكر لو ما فيش عدل ولا حساب ده عادي؟ كان في حكمه انا قريتها زمان اللي هي ايه؟ ما هو طبيعي بالنسبه للعنكبوت ظلم وجريمه بالنسبه للذبابه. اللي هو ايه؟ اللي هو العنكبوت عادي جدا ان هو ده الطبيعي بالنسبه له، حياته الطبيعيه ان هو ياكل الذباب مثلا ويصطادهم وياكلهم بدون ادنى يعني مبرر. انما الذباب بالنسبه له ده جريمه، انا ما عملتش حاجه كذبابه يعني، فليه اتاكل؟ ده ظلم وجريمه. وهل العنكبوت هيفلت كده؟ نفس الحكايه طبقيها على البشر، انك تاخدي البشر كانهم هم مركز الكون، ما الكلام ده غلط. احنا الفرق ما بيننا وما بين الشمبانزي 1% من الجينات، اللي هو 99% مننا قرود شمبانزي. فما تاخديش العمليه زي ما انت متخيله. هل زي ما يكونش في هي الفكره كده، هي فكره الاديان جت كده، ومش الدين الاسلامي بس، هو الدين المسيحي من ايام الفراعنه، وقبل كده كمان
اي حضارات قديمه قبل الفراعنه كلمه الجنه والنار دي كانت موجوده ساعتها. يعني شوف انت كانوا ساعتها ما كانوش متخيلين الحياه هتكون كده، لازم يكون في عدل ولازم يكون في واحد هيتحاسب، وكانوا مسمين اله المحاسبه ده باسم معين، واله الجنه ده او الاله الثواب ده ليه اسم معين، واللي هيعاقبك ليه. دي كلها تخيلات بشرية عشان تضيف لحياتهم معنى، عشان الظالم يخاف لو ظلم، عشان المظلوم ما يخافش من هو حقه هيضيع، حقه هيتجاب بس لما يموت، لان احنا ما ينفعش نجيب لك حقك لو انت عايش. فبعد ما تموت بقى بعد تريليون سنة من دلوقتي، لما بقى القيامة تقوم، ربنا بقى هيجيب اللي كذب عليك او اللي سرق منك جنيه ونص وهيحطه في النار ساعتها مدى الحياة عشان ياخد حقك. ده في حد ذاته ظلم على فكرة. Faith. That's another word for ignorance, isn't it? ايمن امين، ليش مرات تحلف بالله وانت ملحد؟ انا قعدت حوالي سنه ما اقولش كلمه والله دي خالص، ولما باجي احلف مثلا وكده بقول صدقني او صدقيني. بس بعد كده بدات اخد الامور بصوره طبيعيه، يعني خليك فري، يعني خد الامور ببساطه. يعني كلمه والله او باذن الله او ان شاء الله او صلى على النبي والكلام ده عباره عن ثقافات لغويه ملهاش علاقه بمعنى الكلمه. يعني حتى 90% من الناس اللي بتحلف كذب، انتوا عارفين كده. حتى مثلا الاخوه المسيحيين مثلا يقعد يقول لك صلى على النبي، مالوش علاقه هو بصلى على النبي، بس دي ثقافات لغويه مجتمعيه. احمد محمود، كلمنا عن سجنك وكده، وطلعت ازاي، ولما طلعت رحت فين، وايه اللي بتستفاده من الفيديوهات اللي بتعملها، ودينا نصيحتك لبتوع الثانويه العامه والكليات. انا قلت سؤال يا جدعان مش 50 سؤال. كلمنا عن سجنك وكده، ده موضوع اوكي. اللي حصل ايه بالظبط؟ يعني ان انا كنت في الكليه عادي، وفي مره من المرات كان في رئيس القسم السابق دكتور يعني، فكان بيتكلم عن موضوع المحاضره، يعني عن العادات والتقاليد في المجتمعات المختلفه كمرتبط يعني بالكليه اللي انا فيها. فكان بيتكلم في الموضوع دوت عن ايه، قال لك ايه، قال لك المجتمعات التانية، في مثلا تلاقي في مجتمعات فيها مثلا النوم مع الواد ينام مع الواد ده عادي، والبت تنام مع البت ده عادي. وطبعا دول لو كانوا في دولة مسلمة كان زماننا دلوقتي ايه، علقناهم في ميدان عام. فانا طبعا ما بحبش التطرف، ما بحبش التعصب، ما بحبش الارهاب، لان الارهاب ليه اشكال كتير. يعني الارهاب مش موضوع ان واحد يقتل، الارهاب ليه الفكر نفسه ممكن يكون ارهاب. قلت له انا عايز اعرف المصدر اللي حضرتك جبت منه انهم مرضى نفسيين، لان انا بحثت ولقيت ان هم مش مرضى نفسيين، والكلام ده منظمه الصحه العالميه اللي بتقوله، الكلام دوت اي منظمه طبيه معترف بيها في العالم عارفه ان الكلام دوت، ان المثليين دول جينيا كده. زي ما حضرتك بتحب مراتك بنت، هو بيحب ولد وهي بتحب بنت، دي غصب عنهم جينات. يعني حضرتك ملهاش علاقة بالدين، لو الدين حلل النوم مع ولاد حضرتك مش هتنام مع ولد، لان دي بتبقى ميول شخصية، ميول غصب عن الانسان. انا كل نيتي اعرف الاجابة، انا ما بردش في اللي هو ايه، ما بتكلمش في المحاضرة، منعزل عن الدنيا. فقلت له يا دكتور طب انا بكرة هجيب لحضرتك المصادر اللي بتقول ان هم مش مرضى، وان هم جينيا ما يقدروش يغيروا من طبيعتهم، وحضرتك جيب المصادر بتاعتك. انا عارف 100% ان هو مش هيجيب، وهو عارف ان هو ما عندوش مصادر علميه بيتكلم بيها، هو بيتكلم بناء عن الموروثات اللي اتعلمها والتقاليد والدين اللي هو مولود عليه. فراح طبعا بقى قال لي يعني انت نفسك تنام مع ولد؟ قلت له يا دكتور انا مش مثلي، انا شخص يعني اللي هو شخص ستريت، يعني اللي هو بحب جينيا بميل للجنس الاخر البنات، انما هو غيري مختلف. حضرتك تجيب لي المصادر واحنا بندور على المعلومه الصح. انا قلت الكلمه من دي وهو بقى ايه اللي هو اتحول تماما. الكلام ده كان في شهر 4 2013. المهم جه بعديها بقى ايه، جه بعديها في نفس الاسبوع، فكان في معيد لسه متعين ما بقالوش سنتين، فراح ايه كان بيتكلم عن الايه نفس الموضوع. فكان بيتكلم ايه، بيقول لك مثلا انت شفت مثلا المسجد اللي في الجامعه عندنا، شوف كام واحد بيصلي فيه ضمن كام الف واحد مش بيصلي فيه. فقلت له معلش حضرتك يعني، بس هو مش معنى ان هو بقى قاعد يقول ان هم دول كويسين وان دول طبعا دينهم ناقص والكلام اللي هو معروف دوت. فقلت له طب حضرتك ما هو ممكن واحد يكون ما بيصليش وقاعد بره الجامع في محاضرة ويكون افضل مليون مرة من الانسان اللي بيصلي. في مليون واحد تسمعهم في الاخبار شيخ بيغتصب بنات وبتحرش ببنات وبتحرش بعيال صغيره، يعني العمليه مش ملهاش علاقه بالدين. ممكن واحد يكون مسيحي، وكان عندنا مسيحيين في نفس الدفعه، فهو كان طبعا ضد المسيحيين والنصارى والكلام ده. فقلت له في مسيحيين واحسن من المسلمين 100 مره.
فراح اللي هو بقى اتصدم اللي انت في انت ازاي واحد يتجرأ في مجتمعنا يقول الكلام اللي انت بتقوله ده. المهم ففي نفس اليوم دوت راح شويه عيال بقى، اللي هم كان عندنا حوالي 5-6 عيال ولاد وباقي الدفعه البنات. ففي نفس اليوم دوت راح العيال دي دخلوا على الاكونت بتاعي على الفيسبوك واكتشفوا ان انا بعمل بوستات عاديه جدا جدا، اللي هو بنقد حاجات في الدين بس مش بالصوره اللي الناس بتتخيلها زي دلوقتي مثلا، او زي ما الدنيا كلها عماله تنتقد في الدين دلوقتي، ومشاهير ومش مشاهير. الدنيا دلوقتي اتفتحت خالص، ساعتها ما كانش فيه الكلام ده، اللي هو بنتقد بحذر جدا. فراحوا راحوا وروا الورق ده للمعيد، فراح المعيد راح مصور الورق الكلام ده كله، وراح الاسبوع اللي بعده في نفس المحاضره دي فراح مطلع الورق قدام الدفعه قدام العيال كلها. فراح بيقول لي العيال ايه، شوفوا شريف اللي انتوا فرحانين بيه وشايفينه شاطر وكويس عمال بيشتم في الرسول، انما ما شتمتش في الرسول ولا عملت حاجه. فراح قال لي والله العظيم انت لو في بره لو في دوله تانية والله العظيم كان زماني قتلتك وانت واقف. تخيلوا معيد جامعه بيقول كده. فراح المعيد ده راح للدكتور اللي انا كلمته في المثليه اللي هو رئيس القسم، فراح بيقول له شوف الواد شريف دوت بيقول كذا كذا كذا. وطبعا الدكتور التاني بقى متغاظ مني هو التاني. فراح هما الاثنين راحوا رفعوا الورق للشؤون القانونيه، الورق دوت اللي هو صوروه وعايزين بقى يعملوا عليا ان انا بنشر الفجور في الجامعه. يا عم انا ما دعيتش حاجه، انا بناقش موضوع علمي، وانت كدكتور المفروض تناقش الطالب اللي انت بقالك 60 سنه بالتعليم. متهيألي بجمله واحده المفروض تقنع الطالب دوت، لا ده فجور وبيدعو للعيال ان هم يمارسوا الشذوذ الجنسي. طبعا ده بقى غير ازدراء الاديان وان هو كان بيشتم في الدين وفي الرسول، الموضوع كبر بقى. المهم فده كان رئيس القسم السابق. رئيس القسم الحالي بقى كان راجل محترم جدا اسمه الدكتور حسين. فراح جابني المكتب، ناداني وجابني المكتب قال لي يا شريف انا معاك في اي حاجه، انت شخص اخلاقك تخلق يعني تحمد عليها، واخلاقك ديت يشهد بيها، وعلمك يشهد بيه، وثقافتك يتشهد بيها. راجل دكتور محترم جدا. وقال لي انا معاك في اي حاجه، والناس دول انا عارف ان هم متطرفين ومتعصبين بس الدين مش كده. طبعا الدكتور دوت اللي هو بتاع المثليه الجنسيه دوت قال لي يبقى فكرني، يبقى قابلني لو عديت من السنه. انا كنت طالع الاول على الدفعه. انا في اللحظه دي بقى اللي هو ما اللي يحصل انت يعني كل شهر في حياتي انا بيحصل حاجه، يعني هو كل شهر بيحصل موقف. وكنت لسه خارج من موضوع الاديان واللي هو الصراع الفكري، الصراع الفكري ما بين الاديان واللادينيه والكلام ده، فكنت مش مستحمل حاجه. فده بقى موقف اللي هو زاد الطين بله، وانا اتعودت اللي هو بقيت اي حاجه تحصل هو عادي. طبعا بعد ما حصلت الخناقه ديت برضو في شهر 4، ما بين شهر 4 وشهر 6 اللي هو شهر الامتحانات، كان جات لي دعوه ان انا مطلوب في الشؤون القانونيه في الجامعه، مطلوبين في المهم رحت هناك فلقيت محامي بدقنا طبعا، فقال لي ازيك يا شريف مش عارف ايه. قلت له قال لي قعد بقى يسالني اسئله، هو يا شريف انت لما بتسمع صوت اذان بتتعفرت؟ والله العظيم وديني مواليكوا عليا حلفان حصل الكلام ده. قال لي يا شريف انت يا عم الحاج، قال لي طب بتعرف تقرا قران يا شريف؟ يعني ما لو انا قريت عليك ايه دلوقتي مش هيحصل لك؟ انا حافظ القران اساسا، انا بقرا يوميا القران وعمال افسر فيه مع نفسي يعني. فهو طبعا متخيل ان انا راكب لي عفريت والكلام بتاع الخرافات دي. فانا قعدت اضحك قلت له لا ما عادي اقرا براحتك. المهم يعني فقال لي احنا هنرفع الورقه ديت لرئيس الجامعه، ورئيس الجامعه هو اللي هيقرر ايه اللي هيحصل. اتاري بقى رئيس الجامعه رفع الامر للنيابه. يعني تخيل انت سؤال واحد من طالب يخلي دكتور جامعه يلف حوالين نفسه، ويخلي رئيس جامعه يلف حوالين نفسه، ويحولوا الورق للنيابه بتاعت امن الدوله. تخيل انت سؤال علمي خلى ده كله يحصل. المهم يعني فجاه في شهر 10 لقيت الباب بيخبط على باب بيتنا، وانا كنت قاعد ساعتها على الكمبيوتر. فرحت انا افتح، كان الساعه 3 بالليل، بفتح لقيت بقى جيش قدامي، جيش قدامي، ان هو ناس بقى باسلحه. وانا قلت نهار اسود انتوا في ايه؟ والله العظيم وماليكوا عليا حلفان. رحت اعمل كده، راح الراجل اللي هو الضابط راح عمل لي في كلبشني المخبر دوت، ودخلوا الشقه فتشوها، واخدوا الموبايلات واخدوا الكمبيوتر بتاعي، واخدوا الفلوس. طبعا امين الشرطه راح اخد الفلوس وحطها في جيبه. واخدوا الاوراق بقى اللي كانت في المكتب بتاعي، كاني عميل، كاني لو هو يعني المهم فرحت الحبس. تحولت للقسم.
الاسم اللي كان عندنا في المحافظة بتاعتنا. فمهم يعني اتحولت تاني يوم للنيابة، والنيابة بقى قعدت تسألني أسئلة، مش عايز أخش في تفاصيل يعني، بس قعدت تسألني أسئلة وأنت ليه بتقول الكلام دوت، وأنت إزاي بتدعو للكلام دوت قعدت يعني في الكلام دوت حوالي 40 يوم. طبعا مش عايز لو حكينا عن كمية اللي حصل في ال 40 يوم دول مش هنخلص، كمية الانتهاكات اللي حصلت، كمية الأخلاق اللي كانت بتحصل في دولة الأخلاق، والدولة اللي بتدعو للأخلاق وبتحارب الفجور يتعمل عليها فيلم. يعني لو في كاميرا كده اتصورت جوه اللي كان بيحصل في الاسم ده يتعمل عليها فيلم ياخد جائزة الأوسكار حرفيا. ومن طبعا أنا كنت شخص بقى VIP في الاسم، اللي هو إيه، اللي هو سيبك بقى من العيال المجرمين واللي بيقتلوا. كان في 3 عيال معانا سرقوا واغتصبوا وقتلوا بنت واحدة. تخيل انت لما ال3 يكونوا داخلين في تهمة كده، اللي هو قتل واغتصاب وسرقة بالإكراه. دول كانوا بيتعاملوا معاملة اللي هو الضابط خايف منهم. انا بقى اللي هو ايه، اللي هو انت عيل كيوت وعيل ما لكش في اي حاجة من دي، فتعالى بقى نتسلى عليك. فمش عايز اقول الكلام اللي كان بيحصل يعني في البتاعة. المهم يعني فطلعت من البتاعة طبعا، العيله بقى والكلام دوت، اللي هو بقى ايه، شخص بقى اتسجن ومش عارف ايه، انت شريف اللي كنت بنقول عليه واتسجنت وليه يا ابني وضيعت مستقبلك والكلام ده. طبعا وبرده في البتاعه في الجامعه كنت طالع في الترم الاول على الدفعه، الترم الثاني ساقط في كل المواد، والمواد جاب فيها مقبول، اللي هو ايه، اللي هو يعني ضيعناك خلاص. كنت بتتمنى تكون معيد ولا هتعرف تقرب منها. طبعا ده كان اخر اهتمامي، في داهيه التعليم ابن ال60 في 70 ده. بعدها بقى الليله كنت طبعا مقرر ان انا اسافر، كنت عايز اسافر ملعون ابو دي البلد بتاكل من الانسان، يعني بتاكل من حياتك. وبسبب ده ايه ده كله، بسبب ايه ده كله؟ عشان سألت سؤال لدكتور متخصص المفروض يجاوب بصورة علمية، مفروض يحتضن الطالب اللي معاه يقول له ايوه شريف انت المعلومات اللي بتقولها لا غلط، وانا بكره باذن الله هجيب لك المصادر اللي بتقولها. وانت شخص بتدور على مصادر، انت غير الدفعه الجربانه دي كلها، انت شخص بتدور ومعاك معلومه مختلفه كويس. احنا عارفين انك اوريدي شاطر يعني، فده مش دليل على انك شخص مثلا بتحاول تتفلسف، لان انت شخص كويس، فخد ادي الدليل اهو بتاعك. لا، ما هو ما عملش كده. ولما طلعت رحت فين؟ انا طبعا بعد ما طلعت قعدت لوحدي في البيت يعني وكده، طبعا كنت منعزل والكلام دوت. وكنت طبعا مقرر اسافر، وكان بايدي ان انا اسافر، وجات لي دعوه ان انا اطلع بره، وكنت هاخد لجوء في ثواني. بس بعد كده قلت لا، انا هقعد. ما اعرفش هقعد ليه، ما اعرفش قاعد ليه، وما اعرفش ايه الدافع اللي بيخليني اقعد، بس هي عوامل كتيره قوي محتاجه دكتور نفسي يحللها حرفيا. عوامل من ضمن العوامل دي اللي هو ايه، اللي هو انا ما بهربش من حاجه، ما بعرفش اهرب من حاجه، خصوصا لما اكون عارف ان انا صح. I don't want to be a product of my environment. I want my environment to be a product of me. أمير الغندور، بتخاف تعمل مناظرة ليه؟ وليه منطوي فشخ لدرجة انك لا بتتكلم مع حد ولا موجود في جروبات؟ انا عارف ان دي اسئلة شخصية، بس انت اللي قلت خد راحتكم. انا ما بخافش اعمل مناظرات. انا ما بخافش. بص، انت جاوبت على السؤال في الجزء الثاني اللي هو بتخاف ليه تعمل مناظرات، ليه انت منطوي. ما هو ده سبب من الاسباب ان انا فعلا ما بحبش، ماليش دعوة. اللي عايز يقول حاجة يقول، ولهم حرية التعبير تماما. اللي عايز يقعد يعيط عشان انا اعمل معاه مناظره، لا، مش في دماغي. انا مش في جو المناظرات ده. انا كل اللي بعمله ان انا بعبر بفكرتي بحريه تامه، كان انا شخص مؤمن بحريه التعبير، فانا بعبر، لا بندد بقتل حد، لا طالع بسب وبلعن في حد. انا كل اللي بعمله بقول فكرتي بكل منطق وبالادله وبالعلم. فانك بتخاف تعمل مناظره ليه، دي لها مليون سبب. يعني سبب من الاسباب انك انت امتى اخر مره شفت فيها مناظره في الدول العربيه وطلعت باستفاده منها؟ والله لي هي دي اخلاقكم. مفيش. الشيوخ بيطلعوا على التلفزيون، الشيوخ نفسهم بيطلعوا يشتموا بعض، ده بيقول لك لا ده حرام، والتاني بيقول لك لا ده حلال، ده بيجيب لك من الدين، وده بيجيب لك برضو من الدين ان هو غلط. الاثنين هو دي طبيعه المجتمعات العربيه. مش في دماغي انا اتعلمت، اخدت خبره ان الكلام ده كله ملوش اي 30 لازمه. واللي بيخش في مناظرات ده هو بيضيع وقت. انت ليه بتخش؟ عايز تثبت انك صح؟ انا مش عايز اثبت اني صح. انا ما يهمنيش ان الناس تشوفني صح او الناس. وانا اول فيديو اعمله كان 99% من الناس بتشتمني، والناس عماله تقول انت غلط. مفيش مشاكل، لك حريه التعبير. عايز تطلع تفتي وتعمل اللي انت براحتك، ده سبب من الاسباب. سبب تاني من الاسباب ان انا هناظر مين.
انا هناظر مين؟ يعني مثلا انت عارف في واحد اسمه هيثم طلعت تقريبا، اللي هو كان من زمان يعني لما بحثت اول مره يرد عليا فيديو في اول فيديو اعمله، رحت بحثت عليه يعني لقيته ان هو كاتب في بوست اللي هو نفسه الملحدين يتقتلوا. بيقول لك ان انا بتمنى او بتخيل يعني ان رصاصه واحده في راس ملحد افيد كتير قوي من انك تقعد تناقشه. راجل بيندد بالقتل بالرصاص عشان شخص بيناقش قضيه. انت تبقى غير حكيم لو رحت كلمت شخص زي ده ارهابي، مش شتيمه، ارهابي فعلا، ارهابي، شخص بيندد بالقتل، ارهابي. يعني من امتى انا هناقش ارهابيين؟ We don't negotiate with terrorists. محمود، ما فكرتش قبل كده في انه ممكن يكون ربنا موجود وان دي مناهجه فعلا بكل قسوتها وخرافتها، وانه بعد كده انه بكده ممكن يفشخنا في الاخره؟ يعني ما نقدرش نعمل حاجه يعني لو ده كان السيناريو، بس ما اعتقدش والله يعني ربنا رحيم. امر شرف. وبالنسبه لحلقه الاعجاز العلمي في العددي في القران، ايه تعليقك على اسباب حذفها؟ اوكي، هذا السؤال لقد ناقشه الكثير من الاعداء والاصدقاء معا. ليه حذفت حلقه الاعجاز العلمي؟ انا اقول لك اللي حصل. اوكي، اللي حصل ان انا صحيت من النوم فقلت ايه ان انا عايز اعمل فيديو، لان في واحد كان كلمني على الاعجاز العددي في القران، قال لي تقولي عليه يعني. فانا كنت طبعا كاي موضوع تاني في الدين انا كنت بحثت عن الموضوع دوت لما كنت ببحث في الدين، واكتشفت ان كله بطيخ. والكلام ده مش انا اللي بقوله بس، ده حتى في شيوخ في الدين مشهورين جدا برضو عارفين الكلام ده كله عباره عن تخاريف. ايه يعني؟ ايه اعجاز؟ يعني ايه عدد الشهور بقى 12 ده اعجاز؟ طب انا ممكن اعمل قران اعمل كتاب في عدد الشهور 12، ايه الصعب فيها؟ ولكن اللي حصل هو ان انا بعد ما عملته اكتشفت ان الموقع اللي انا عملته كان فيه كذا موقع انا دخلت عليهم واتاكدت ان العدد كذا مثلا من الكلمات اللي انا اللي هو مختلف عن الناس بتقول عليه، بس ترى الموقع اللي انا استخدمته كان غلط، لان الموقع جذبني في ان هو الجرافيك بتاعه عالي وهو شكله نيو يعني وكده. فقلت خلاص الموقع ده جميل هستخدمه في الشرح يعني، فاستخدمته بدون ما اتاكد من الكلام اللي مذكور يعني. اتاكدت في كله وجاي في الاخير دوت وما اتاكدتش، فرحت عامله. فجاب بعدها طبعا جاب 100,000 فيوز في 3-4 ايام. بعد كده فلقيت واحد راح دخل لي على تويتر فبيقول لي على فكره انت الفيديو الاخير بتاعك انت بتخرف فيه وبتكذب واحذفه. فهو ده بقى اللي لفت نظري، اللي انا قلت بخرف ازاي. رحت متاكد شوف، لان انا عايز اعرف اذا كنت انا صح ولا غلط. فرحت دخلت ففعلا اتاكدت، لقيت فعلا في غلطات، اللي هو لا الشهر دي ما اتذكرتش، بدل 14 اتذكرت 15 مثلا او اتذكرت 13. فقلت له خلاص انا احذفها بالحرف كده، قلت له خلاص انا احذفها اشكرك، احذف الحلقه، مع ان ما يهمنيش بقى اللي هو الفيوز عمال يعلى، الفيوز ما انا مش بجري ورا الكلام ده. فلقيته راح رد بيقول لي بيقول لي انت كذاب واحمق ومجادل واتفضحت واحنا هنفضحك بفيديو. فانا اللي هو يعني انا كنت عايز اشكره ان هو نبهني. انا طبعا ما التفتش ان هو مين يعني، بس ببص لقيته قناه مخصصه للدين، فقلت بس انا كده عرفت اللي هو انتوا مش هممكم ان تعرفوا فين الحقيقه، ولا هممكم انكم تتبادلوا الحق بصوره متحضره، لا انتوا هممكم انكم تثبتوا ان غيركم غلط ودجال وكاذب واحمق ومخرف وكل الشتايم اللي هم متعودين عليها. فقال لي احنا هنعمل فيديو ونرد عليك وهنفضحك. انا وقفت كده رحت عامل له بلوك. انا متعود طبعا اعمل بلوك لاي حد احس ان هو سلبي في حياتي، اللي هو انت ما فيش منك امل انك تتناقش بحلو او انك تكون بصوره متحضره. طبعا انا كان في دماغي ان انا بعد ما ارسلت له رساله قلت له حاضر احذفها، في دماغي ان انا انزل واحده تانية بفيديو تاني بموقع تاني، لان انا 50 موقع بحثت عنه. فلقيته بعد ما نزل الفيديو قلت مش عامل حاجه، في داهيه. ليه في داهيه؟ لان انا مش في دماغي ان انا اثبت ان انا صح او غلط. كان ممكن اعمل فيديو ارد عليه واثبت له ان هو غلط، بس انا اتعلمت اللي هو ما تتناقش مع اي حد ولا تناظر اي حد ولا الهبل ده شغل طفوله ومراهقه. انت ناقش المواضيع مش تناقش الاشخاص. فانا قلت لا اركز على فيديو تاني ونخش في مليون موضوع ممكن نتكلم فيه. بس يعني حمزة حادق، هل كنت ستقوم بإعلان إلحادك إن عاد بك الزمان للوراء؟ أنا ما أعلنتش إلحادي، ما قلتوش يا جماعة أنا ملحد، بالعكس ده الناس اللي بدأت تقول لي أنت ملحد، وأنا ساعتها كنت أساسا بكره الكلمة ديت، اللي هو إن أنت عبيط ولا أنا مش ملحد. طب أنت مسلم؟
انا بحاول افهم الدين مش اكتر. اللي هو ايه، اللي هو الناس اللي كانت بتقول لي هو انت لو عايزه بقى تحطني من قوسين، خرجت من القوسين بتوع انت مسلم، خرجت من قوسين لو انت مسلم سني، نحطك بقى في قوس تاني هو انت ملحد، نبدا نناديك بكده عشان يعني نصنفك بقى. فانا كنت بكره لا انا مش كده. فانت تقصد بقى اللي هو هقول ولا لا؟ انا ما قلتش، الناس هي اللي بدات تقول. يعني ماشي، سموني ملحد يا عم، ماشي ملحد، كافر زنديق يا عم ماشي، قولوا زي ما تقولي. عشان كده قولوا زي ما تقولوا. يعني عشان كده دايما تلاقي الناس اللي حتى بترد عليا تلاقي مثلا كاتبين انا بشوف بس الفيديوهات عناوينها مش اكتر، اللي هو الملحد شريف جابر هما يعني دي دليل على عقليتهم، يعني مثلا انا لو قلت مثلا الرد على المسلم كذا، مش ملاحظ انها عباره عن شتيمه؟ اللي هو طب ما تقول كذا على طول. لا الملحد اللي هو طبعا ان ما كانش بقى شخص تاني بقى اكثر جهلا، اللي هو يقول لك ايه الكذاب المش اللي هو ليه You can act like a man. What's the matter with you? عبدو شراوي، ايه مدى تقبلك لفكرة ان امك وهل ده اثر على حياتك النفسية، على حياتك ونفسيتك؟ بص هو لو امي كده فمعناته ان ابويا اسد، ودي حاجة مش وحشة، دي حاجة كويسة، خصوصا ان احنا كلنا حيوانات. يعني فاهم، يعني مش شيء وحش ان امي تكون كده، ومش شيء وحش ان ابويا يكون اسد. ده يعني ان انا برضو اسد، لان انا ذكر وخلفة اسد، خصوصا ان انا اثبتت فعلا ان انا اسد. يعني مثلا تشوف انا بتكلم، انا بخلي ناس تلف حوالين نفسها من شخص واحد، دي حاجة كويسة. انا غلط، جاهل، زفت الطين، حمار، المهم ان انا بخلي في ناس تلف حوالين نفسها، ومش واحد ولا اتنين، ده في ناس بتتجمع لمجرد انها ترد على عمو شريف جابر اللي هو التافه الكذاب الجاهل المفروض محدش يسمع له. فمجرد ان انا عملت ده كله انا اسد. فانا اشكرك، يعني انا مش هعمل لك بلوك طبعا، لان انت انا قلت البص دوت لك حريه، بس انت لو في مكان تاني والله من اول ما شم ريحه البتاع بلوك على طول. حنين، احكي لنا عن طفولتك. طلال، مصيبة إذا كنت في مصر، أرجوك اطلع هاجر سافر، أنا مسلم ومع ذلك أنا أحبك لأنك صريح واضح جدا، الله يوفقك يا رب. اتعلموا من الجمال، شوف الرسالة فيها حب والله يا ابني، والله والله أبوسك ليه الرسائل يعني مثلا ال 12,000 رسالة تهديد وشتايم اللي من آخر الفيديو عملته، ليه ما تكونش كده؟ يعني ليه ما يكونش فيه حب؟ يعني اسأل، أنا بكلمك بجد، اسأل نفسك ليه ما تتعاملش بالاسلوب ده؟ يعني مثلا هل يوم القيامة ربنا هيجي مثلا يقول لطلال يا طلال الرسالة اللي انت بعتها لشريف دي مليانة حب ليه كده وبتتعامل معاه باحترام ليه؟ انت في ايه؟ في النار يا كلب. وهيجي يقول لك انت اللي عمال تسب وتلعن، برافو عليك انت برنس، دخلوه الجنة ونيموه مع النسوان. لا، الحب جميل، النقاش الهادئ ده والله جميل، الاختلاف حلو لما يكون فيه رقي وتحضر. انما سؤالك بقى طلال يعني اطلع هاجر واسافر، في عوامل كتيره بتوقفني. يعني ذكرت تقريبا عوامل كتيره منهم برضو عامل ان هو انا بحب اقعد عشان اضايق الناس اللي هنا. اي واحد anybody can escape this hill but not everyone can stay, so I will stay here to make some people angry and الله المستعان. روبي، مستر شريف أنا أحبك، انصحني بشيء، كتب، أفلام أو حتى أغنية تحبها، تذكر دائما أنك شخصية مؤثرة، أنتظر جديدك بحماس أنا وأختي. انصحني بشيء، كتب، أفلام. بصي، كتب القرآن. أفلام بجد، أفلام أنا بحب فيلم ذا جراي، وبحب فيلم وور اوف ذا وورلدز، بعشقه الفيلم ده. وأغنية قلبي ينادي يا رب، صاح يا هادي يا رب. طب بص انا عشان ايه بتعرف نقرا عشان ايه. جوكيلا question you put a lot of effort to the visuals in your videos and they look great, do you have any formal training for that or have you learned directing, shooting and cutting small movies yourself? No, ما كانش معايا طبعا formal editing لان انا كل الكلام ده انا كنت اتعلمته لوحدي.
اللي هو انا بحب اعمل حاجه لوحدي يعني. حتى الفيديوهات اللي انا بعملها بكون في خطوات احسن من كده بكتيره جدا فيها، لكن انا ما بكونش عايز اطول فيه يعني. الايديت كان ممكن مثلا اخد فيه اسبوع كمان كان هيطلع احسن من كده، خدت فيه اسبوعين كمان هيطلع احسن من كده بكتير، بس انا بحاول ايه، عايز انجز يعني. عامه رسائل كتيره جدا وانا اسف جدا ان انا طولت، اوكي، بس انا قلت الفيديو ده عباره عن بريك يعني، و see you in the next video. 1 2 3 listen